اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا وارث الأنس والأفراح في السحر أزحت ما بفؤادي من نظر كدري، ناشدتك الله هل جزت الأقيق وهل مررت بالأرض ذات الماء والشجر، أرض بها صحب الإفضال ممطرة مخضرة الترب بالأعشاب والزاري، فيها المسرة والأفراح دائمة يا فوز سكانها بالخير والظفر. إني لأذكرها يوما وفي حزن فيرحل الحزن من قلبي مع الضجر، حوت حبيبا فيه الأكوان عاطرة يدعو رياه في سهل وفي وعر، برا سخيا تقيا سيدا سندا يضيء في الكون لأهل الكون القمري، فارتر جلالتي بحر الجود إن تره في حالة الجود تلقى الجود كالمطر. أسوى السيادة بل عين العناية بل روح الهداية لب اللب من مضري، زين الوجود وخير الخلق من شرفات به البرية من باطن ومن حضري، عنه الجماتات أضحت وهي مفصحة وقد أتى مجده في معظم السور. محمدا خير خلق الله قاطبة وسيد الجن والأملاك والبشر، يا سيدي يا حبيب الله يا سندي ويا ملاذي ويا ركني ويا وزري ويا غياسي ويا كهفي ويا ثقتي ويا سروري ويا روحي ويا وطني، أنت الغياس لمن ضاقت مذاهبه وخير من يرتجى في العسر واليسر، وأنت أكرم من في الكون والسبب الأقوى لنيل المنى والفوز في الظفر. والحمد لله رب العالمين.